في دور المجموعات، بينما يعني 6 نقاط هو الفوز الثاني على التوالي. أكيد مهم جدا بالنسبة للنجم الرياضي الساحلي في بقية المشوار. النجم الرياضي الساحلي اللي يلعب الجولة القادمة بتاريخ 27 ديسمبر في تونس عندما يستضيف الهلال المنهزم أمس في القاهرة أمام الأهلي المصري بهدفين مقابل هدف. ترجع كورة شيخاوي لكن مسبوقة بمخالفة من محمد المثناني. المثناني ارتكب المخالفة على ويليام ستيما، والمخالفة في دفاع فريق بلاتينيوم. فرانسيس تيزاي، جافا تايتامبا، لنيفر تيجيري، اوتيكورا رافائيل مودوفيوا، لمسة واحدة مودوفيوا لتوانات شيكوري. ترجع له من جديد شيكوري، ضغط ممتاز من سليم بوخانشوش لنيفر تيجيري. رافائيل مودوفيوا يتعدى نيفر تيجيري وضربة المخالفة قوي في تدخلاته هذا اللاعب رقم 12 نيفر تيجيري امامنا على الصورة. ارتكب المخالفة على عمر كوناتي، شوف يتعدى ويرتكب الخطأ على كوناتي، والمساعد هو من أشار وأعلن عن ضربة المخالفة لمدافع النجم الرياضي الساحلي. عشر دقائق منذ انطلاق الشوط الثاني، النجم يتقدم هنا في بولاوايو 2-0 ثنائية كريم عريبي في دقيقتين 23 و 46. قلت اخر فوز للنجم الرياضي الساحلي في مسابقة رابطة الأبطال خارج تونس وخارج أولمبي سوسة، كان في إسواتيني سوازيلندا سابقا على حساب فريق مباباني 3 أهداف مقابل 0 انذاك مع المدرب شهاب الليلي. بينما يرجع لتحقيق التقدم والأسبقية في انتظار التأكيد وتحقيق الفوز مع المدرب الإسباني خوان كارلوس غاريدو. قلت في تاريخ النجم الرياضي الساحلي أول مرة يتعامل مع المدرسة الإسبانية مع خوان كارلوس غاريدو، يعني أكثر تقريبا الأسماء التي مرت بتدريب النجم الرياضي الساحلي في مجملها فرنسية، ولو أنه يعني توجدت جنسيات أخرى. أول مدرب أجنبي كان الفرنسي روجي غريتا 54-55. بينما آخر طبعا الأسماء التي دربت النجم الرياضي الساحلي كان روجي لومير كذلك بجنسية فرنسية بين ديسمبر 2018 وجويليا 2019. التأخير الأول في تشكيلة اف سي بلاتينيوم، المدرب ليزوي سويسوي سيقوم بالتأخير الأول. يخرج نيفر تيجيري، ارتحنا منه هذا اللاعب، تدخلاته قوية ويرتكب الكثير من المخالفات. يدخل شيكويندي، يدخل بيرفكت شيكويندي. أربعة شيكويندي مكان 12 نيفر تيجيري. تمشي كرة لفريق بلاتينيوم، أول كرة من شيكويندي لويليام ستيما. ستيما سيرا كيلفين ماتزونغوي، ماتزونغوي لجيفت بيلو. ترجع لخمسة جافا تايتامبا، تايتامبا لستيما. إمكانية لفريق بلاتينيوم من سيالا، يرجع للشيخاوي ماذا مش مخالفة والخروج بوجدي كشريدة. وجدي كشريدة أسبق منه ويليام ستيما، والتغطية موجودة من جافا تايتامبا. رودويل تو الكرة، رودويل قلت منذ البداية لعب واضح فريق اف سي بلاتينيوم. ممكن هذا اللي سهل يعني نسبيا مهمة النجم الرياضي الساحلي انه تبع كرة من رافائيل مودوفيوا وتنتهي بضربة ركنية بعد تدخل الحناشي. قلت لعب واضح
تمريرات قصيرة في منتصف ملعبه، ثم كرة طويلة في عمق دفاع النجم بحثا عن انسيالا ورودويل. الركنية على يسار الحارس أشرف كرير، والتنفيذ من رافائيل مودوفيوا. مرفوعة كرة خطيرة مرتدة في الجهة المقابلة، حاول التحاق مويتين سيالا مع زاوية الركنية. توسيع مرة أخرى في القائمة الثاني، وتدخل من عمار شمل. وين الكرة الثانية؟ وينه كريم العريبي؟ التصوير وكرير ممتاز. ماتسونغي، كيلفين ماتسونغي مرة أخرى بعد أن صوب أواخر الشوط الأول، وكرير تحت العارضة يحطها في الركنية. كيلفين ماتسونغي مرة أخرى بتصويبة قوية ينجح في إبعادها أشرف كرير قبل أن يتدخل الحكم الأنغولي كارفايو ويعلن عن ضربة مخالفة ضد بيرفكت شيكويندوي. هذا اللاعب اللي خذا مكانه منذ لحظات مكان ليفر تيجيري. ولما نذكر النجم هو المدرب جاريدو، كان تأخير اضطراري أواخر الشوط الأول تحديدا في دقيقة 41 بعد إصابة مرتضى بن وناس، ادخل مكانه حازم حاج حسن. بيلو تمشي كرة، رافائيل يرجع لبيلو وسط الملعب لتوانا تشيكوري مع تشافا تايتامبا يطول الكرة. تايتامبا ل 14 ويليام ستيما، وتدخل موجود من بوغاتاس، والكرة رمية تماس لفريق اف سي بلاتينيوم. كرة من مويتين سيالا ولمسة يد، لمسة يد ضد النجم النادي الساحلي، ضد سليم بوخانشوش هو اللي لمس الكرة باليد. تعلق في مناسبتين الى حد الان اشرف كرير امام نفس اللاعب كيلفين ماتسونغوي اواخر الشوط الاول. ومنذ لحظات تصويبه كانت قويه من متوسط ميدان فريق بلاتينيوم امام الكره رودويل ومعه ويليام ستيما. ربع ساعة بالضبط منذ انطلاق الشوط الثاني، ساعة في مباراة باربور فيلدز ستاديوم في بولاوايو. النجم يتقدم مشاركة كيران بهدفين مقابل صفر. التصويب من شافا تايتامبا بعيدة، ضربة مرمى للنجم. شافا تايتامبا ممكن من بين النقاط الإيجابية الوحيدة اللي لاحظناها في أداء فريق بلاتينيوم هو التصويب من كل المسافات من ماتسونغوي، نيفرتيجيري، شافا تايتامبا. ترجع كرة من أشرف كرير. تايتامبا لكيلفين ماتسونغوي بيلو. ترجع كرة لكيلفين ماتسونغوي تقريبا بعد 61 دقيقة 62 دقيقة، يعني بدأت تتضح ممكن ملامح فريق بلاتينيوم. ثنائي في وسط الملعب هو الأفضل، 6 ماتسونغوي و5 شافا تايتامبا، إلى جانب هذا الزامبي اللي يحاول يتحرك. المهاجم الزامبي ولو أنه دون خطورة إلى حد الآن. مويتين سيالا تنفيذ الركنية بسرعة. رودويل لويليام ستيما، توزيعه ترجع بالراس من بوغاتاس. سيما بالكشريدة لنسيالا، حذاري الشيخاوي، تخرج كرة من بوغاتاس. شافا تايتامبا يرجع بكرة، تركيز على الجهة اليسار يمين دفاع فريق النجم الذي الساحلي من جانب فريق بلاتينيوم. خطيرة كرة من الثاني وكوناتي يبعدها إلى التماس. ما يلزمش، قلت النجم يخلي فريق بلاتينيوم يرجع في المباراة. ياخذ كرة كيلفين ماتسونغوي يفتكك الكرة والانطلاق، يمشي العريبي والحكم يعلن مخالفة ضده. الحكم دي كارفايو يعلن عن ضربة مخالفة ضد سليم بوخانشوش هو اللي ارتكب المخالفة، بعيدة نسبيا على مرمى أشرف كرير.
تمشي كرة لنسيالا، نسيالا ماتزونغوي يرفع كرة تشيكويندي، حذاري حذاري تشيكويندي شمال، هو الشيخاوي يرجع في التغطية، يقبل اللعب في هذه اللحظات بعد الهدف الثاني. قلت ما عاد عنده ما يخسر فريق اف سي بلاتينيا، اما العودة والتدارك او ممكن قبول هدف ثالث او اهداف اخرى. نسيالا يلزم النجم يمر بسرعة، يعني هذه الفترة اللي يقبل فيها اللاعب ماهر الحناشي مع توانات شيكوري، والكرة خرجت ضربة مرمى للنجم الذي الساحل. ويليام ستيما يتقدم اكثر، المدافع في هذا الشوط الثاني. عمار جمل يشكو من إصابة عضلية أكيد مع تتالي المباريات وبعد رحلة، ولو أنه قلت رحلة كانت مباشرة على متن طائرة خاصة لكن تبقى متعبة على متن طائرة عسكرية انطلاقا من مطار المنستير في اتجاه بولاوايو، لكن الالتزامات والاستحقاقات بعد نسق كبير في مباراة الأهلي بعد أسبوع. طبعا النجم يتحول إلى بولاوايو في انتظار الاستحقاقات القادمة على مستوى الدوري التونسي. النجم الذي الساحلي في الدوري يحتل المركز السابع ب 14 نقطة من 7 مباريات، عنده لقاء مؤجل أمام نجم المتلوي إلى جانب كذلك الترجي الممثل الثاني لكرة القدم التونسية في مسابقة دوري الأبطال، واللي تنتظر مباراة أخرى مؤجلة أمام الاتحاد الرياضي المنستيري ومباراة أخرى أمام فريق سليمان. قلت النجم سابع الترتيب 14 نقطة، فارق 10 نقاط على صاحب الصدارة بعد 10 مباريات الاتحاد الرياضي المنستيري. نرجعوا لبولاوايو 2-0 بعد 20 دقيقة في الشوط الثاني. ثنائية كريم عريبي 23 و46، كرة بالراس ويليام ستيما، ويليام ستيما لتشافا تايتامبا، ترجع له كرة من جديد تايتامبا، كل الكرات في وسط ملعب بلاتينيوم تمر عبر تايتامبا لنسيالا، يفقد توازنه وتدخل من مثناني او بوغتاس دون خطأ ينجح في ايقاف الكرة وافتكاك امام ماويتين سيالا. المخالفة لسليم بوخانشوش في كرة ومخالفة من ويليام ستيما، والانذار ممكن طريقة احتجاج سليم بوخانشوش اللي تعرض يعني تقريبا هذه المرة الثالثة اللي تعرض فيها إلى إصابة. سليم بوخانشوش ردة فعله مع الحكم الأنغولي إلدر مارتينز دي كارفايو رغم أنه يستفيد من مخالفة لكن يتحصل على الإنذار. تدخل واضح كان من تشافا تايتامبا وعرقلة من الخلف على سليم بوخانشوش ليتحصل على البطاقة الأولى في هذه المباراة. أول بطاقة يستعملها الأنغولي دي كارفايو، يمشي للتنفيذ شيخاوي يتركها لمحمد مثناني قصيرة مع الشيخاوي، بوغتاس تتعدى كرة بوغتاس كشريدة، يمشي الشيخاوي ويضرب كرة بذكاء كبير في تايتامبا، ستعود برمية تماس للنجم الذي الساحلي في انتظار عودة بوخانشوش. كشريدة مثناني لكشريدة، تغطية موجودة من لورانس مالانجا إلى ضربة مرمى لفريق بلاتينيوم. خوان غاريدو أكيد مازال يفكر في القيام ببعض التغييرات الأخرى، ممكن في آخر 20 دقيقة آخر ربع ساعة. تغيير وحيد إلى حد الآن في تشكيلة النجم كان تغيير اضطراري أواخر الشوط الأول بعد إصابة
لمرتضى بن وناس وتعويضه بحازم حاج حسن. سحب الثنائية إلى حد الآن. قل في فترة من الفترات قلب الهجوم الجزائري كان تعرض لانتقادات كبيرة، ولو أنه طبعا ما ثم حد ممكن يشك في إمكانيات هذا اللاعب، لكن فترة فراغ طالت نسبيا لكريم عريبي يستغل اليوم هذه المباراة في بولاوايو ليسجل ثنائية إلى حد الآن. تصويبة من رودويل بعيدة فوق مرمى كريم وضربة مرمى للنجم النادي الساحلي. نقترب من آخر 20 دقيقة في الوقت الأصلي المباراة. انتصار بإذن الله يمكن النجم النادي الساحلي من تصدر هذه المجموعة الثانية وتحقيق الفوز الثاني. طبعا إلى حد الآن مشاركة الأندية التونسية في مسابقة الأبطال متميزة. الترجي بعد أن نجح في تحقيق الفوز الثاني على التوالي، فوز أول في كازابلانكا على الرجاء، انتصار أمس في رادس على شبيبة القبائل. النجم كذلك في المجموعة الثانية فوز على الأهلي المصري، وتقدم إلى حد الآن قبل 20 دقيقة في بولاوايو على بلاتينيوم 2-0. البداية إيجابية جدا. تمشي كرة لتشافا تايتامبا، رافائيل مودوفيوا للاورانس مالانجا لويليام ستيما، ياخو كرة تشيكويندي، خطير هذه كرة تشيكويندي والم الثاني بالتغطية تخرج من حاج حسن. ما يلزمش النجم يقبل هدف في هذا التوقيت، هدف تذليل الفارق لفريق اف سي بلاتينيوم في هذا التوقيت ممكن يرجع له الحظوظ للعودة في المباراة. رودويل لرافائيل، ترجع لبيلو بعد الهدف الثاني، تراجع نسبيا النجم النادي الساحلي ويترك المبادرة لفريق بلاتينيوم. تتعدى كرة ويليام ستيما ينجح في العرضية وتدخل من بوغاتاس، ياخو كرة مالانجا لكيلفين ماتزونغوي ومتسلل رافائيل مودوفيوا. ترجع كرة للنجم النادي الساحلي، ماهر حناشي، ياسين الشيخاوي، عمار جمال لماهر الحناشي. قلت يؤمن الجهة اليسار بعد خروج مرتضى بن وناس، يتراجع بعد دخول حازم حاج حسن. ترجع كرة من أشرف كرير، حاج حسن يطالب بمخالفة من ويليام ستيما والحكم يطلب اللعب. ترجع كرة مالانجا التصوير، حذاري قوية كانت التصويبة من تاوانا تشيكوري ياخذ الأسبقية، يجد الثغرة يصوب، مطالب باليقظة ليس ماتزونغوي بل تاوانا تشيكوري هو اللي صوب الكرة الأخيرة. هذا كيلفين ماتزونغوي. قلت النجم ما يلزموش يتراجع أكثر من اللازم. صحيح يتقدم 2-0 مع اقترابنا من ربع ساعة الأخير، لكن مطالب يعني بين الحين والآخر أنه يمشي لمناطق فريق بلاتينيا، وتغيير ثاني منتظر في تشكيلة النجم النادي الساحلي. تمشي كرة لبوخنشوش، شيخاوي، بوخنشوش، محمد مثناني يلعب قصير العمار الشمال. نسبة امتلاك الكرة تحولت في هذا الشوط الثاني لفريق بلاتينيا، أسبقية في حدود 51%. شوف حتى على مستوى التصويبات 11 تصويبة، منها 2 على مرمى أشرف كرير من جانب بلاتينيا، 4 تصويبات، 2 على مرمى فرانسيس تيزاي
ونسبة نجاح عالية على مستوى التسييم بالنسبة للنجم من 4 تصويبات على مرمى تيساي، يتقدم 2-0 إلى حد الآن. تمشي كرة مثناني لمار حناشي، مثناني شيخاوي مثناني، مار حناشي لياسين الشيخاوي مع في المتابعة تشافا تايتامبا. ترجع من جديد ياسين الشيخاوي مثناني، هدف ثالث الآن ينهي المباراة. يتعدى الحناشي لا، والتغطية موجودة من جيفت بيلو أعطي كرة لرودويل، معاه في المتابعة حاج حسن. رودويل يلعب قصيرة لرافائيل مودوفيوا تغيير لويليام ستيما. قلت يركز على الجهة اليمين لدفاع فريق النجم، فريق بلاتينيوم، بما أنه مار الحناشي لا يجازف لا يصعد، يكتفي بدوره الدفاعي إلى حد الآن على الجهة اليسار لدفاع النجم الذي السعلي على عكس وجدي كشريدة. هذا ما يفسر خيار ليزوي سويسوي وفريق بلاتينيوم الاعتماد أكثر على جهة كشريدة، وازدواجية من انسيالا، ازدواجية الزامبي موايتي انسيالا. تأخير ثاني في تشكيلة النجم سيتم الآن. مالك بايو ممكن ياخذ مكان سليم بوخنشوش اللي تعرض إلى الإصابة في 3 مناسبات. أكيد لا يجازف غاريدو في آخر ربع ساعة بترك لاعب مصاب يواصل هذه الدقائق. ومالك باعيو مكان من؟ مالك باعيو. خلينا نشاهدوا الرقم. طبعا الحكم الرابع جواو جاما لم يتفطن الحكم الرئيسي إلدر مارتينز دي كارفايو يطلب اللعب. ترجع كرة من عمار جمل، يتأجل التغيير. شيخاوي يمشي عريبي يقابل الدفاع من شافا تايتامبا. ضربة ركنية للنجم الذي الساحلي. هل يتم التغيير الآن؟ مرة أخرى يشير إلى التغيير الحكم الرابع، وبالفعل يغادر سليم بوخنشوش نفس المركز نفس الدور. سليم بوخنشوش إذن يغادر ويأخذ مكانه مالك باعيو في توقيت 76 دقيقة لعب. التغيير الثاني في تشكيلة النجم الذي الساحلي. ضربة الركنية التنفيذ من ماهر الحناشي. ماهر الحناشي يرفع كرة ترجع من الدفاع إلى خارج الملعب، رمية تمس. يتعدى شيخاوي يبعد على ويليام ستيما. حاج حسن متأخر من ثاني. تخرج كرة من رودويل لكيلفين ماتزونغوي. كوناتي أسبق من شيكويندي. حاج حسن حاج حسن حط كرة لكريم العريبي على اطراف امامه رافائيل مودوفيوا. يتعدى عريبي ويستفيد من ضربة ركنية. قلت هدف ثالث الآن ينهي كل الأمور. كريم عريبي سحب الثنائية في الدقيقتين 23 و 46. هذا التغيير اللي تم في تشكيلة النجم. مالك باعيو منذ لحظات ترك أو خذ مكان سليم بوخنشوش. تمهيد يضرب كرة من ثاني، ما زالت والحارس فرانسيس تيزاي إلى ركنية موالية للنجم الذي الساحلي بعد تصويبة من محمد المثاني. وماهر الحناشي هو اللي باش يتولى التنفيذ.
ماهر حناشي. حناشي يرفع كرة في القائم الأول، ترجع بالراس من كيلفين ماتزونغوي، من ثاني أسبق من بيرفيكت تشيكويندي. رافائيل تايتامبا ماتزونغوي في كرة لمالانجا. مالانجا لمسة واحدة تشيكوري في وسط الملعب. كيلفين ماتزونغوي لويليامز تيما، انطلاقة من تاواناتشي كوري. تاواناتشي كوري لتشيكويندي، وتدخل موجود في دفاع النجم الرياضي الساحلي من بعيو، والحكم يعلن عن ضربة مخالفة في الكرة الثانية ضد مثناني.